الساعة 4 الصبح، وحاليا في قصف عنيف جدا على غزة. هذا الفيديو مشان لما تفيق الصبح، وعارف اصلا كيف قدرتوا تناموا بالعموم، بس بالعموم هذا مشان لما تفيق الصبح تعرف انك من أمة العار. هي تتذكر هذا فيديو مشان نذكرك انا، هذا بمثابة صباح الخير، كيفك انت من أمة العار يلي انت نايم وفي ناس عم تنقصف وتنقتل. الساعة 4 الصبح، وحاليا في قصف عنيف جدا على غزة. هذا الفيديو مشان لما تفيق الصبح، وعارف اصلا كيف قدرتوا تناموا بالعموم.